ألا تذكر ذنبك يا براق؟ لو ذكرته لكفرت عنه بأغلى ما أملك. لعل ميدان الفروسية بالأمس يذكرك بما اقترفته. ميدان الفروسية؟ وما فعلت أنا في ميدان الفروسية؟ ليلى، لا تدعيني أغوص في خضم من الشكوك. كان كل فارس يحيي من أحب بإشارة من رمحه، أو يهتف باسم من اختارها قلبه، إلا البراق. البراق وحده ظل صامتا، لم يشر إلى من يدعي حبها ولا نطق باسمها، حتى لم يلقي إليها بنظرة مبالاة أو اكتراه. أستطيع الآن أن أتكلم؟ وهل لديك حقا كلام؟ ليلى، لقد تعمدت ألا أفعل ما فعله الفرسان بالأمس، وما ذلك إلا لأني أردت لحبنا أن يكون موطنه القلب لا اللسان، وأن يظل عهدنا سرا مباركا بين الضلوع، بعيدا عن أكاذيب الشك وأباطيل الظنون. ليلى، أريد أن أستأثر بحبك كله، باسمك كله. أريدك ألا تحيي إلا في نفسي، نفسي أنا وحدي. ما أشد حب لذاتي في حبك. براق، لا تقل ذلك. ولماذا لا أقوله؟ لأن من أراد الكثير أضاع القليل. لن تضيع مني إلا إذا كف قلبي عن الخفقان. إنني خائفة يا براق. بدمي أدفع عنك كل مخوف. لقد طالت غيبة أبي في اليمن. كل ساعة من غيابه تشبه العام طولا. إنني خائفة حتى من عودته. بل في عودته خلاصنا. أنسيت أنه وعدنا بإتمام الزفاف متى عاد؟ براق، أنا لك أن تقود القطيع إلى المرعى، وأن أجمع رياحين اللواحات لابنة العم. لقاء يا ليلى. لقاء يا ابن العم.